السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم في درس جديد. اليوم ان شاء الله ندير معكم هاد الطريس هذا خفيف وزوين كيبان بزوج ديال اللوينات. غادي ندير هاد الطريس في هاد الكم هذا كما شفتوا. نبداو على بركة الله. انا خدمت هاد زوج ديال الطريسات في اللون ديال الثوب، وغادي نبدا معكم الطريس باش تشوفوا مرحلة بمرحلة. المهم غادي نبدا معكم الغرزة الاولى كما العادة، كنديرو جوج ديال اللويات، كنخدمو بهاد الطريقة هذه ديال كما كنخدمو الهرم دائما. كنرجعو في نفس هاد الغرزة هذه بجوج ديال الحبكات، كنرجعو في هاد السنينة اللي هي خليناها في الاول، كنديرو كذلك جوج ديال اللويات. غادي نرجعو في هذيك الغرزة اللي درنا من جديد، وغنرجعو نديرو هاد السنينة نقادوها ونرجعو في هذيك الغرزة الاولى هذه اللي خلينا هنا. المهم على العموم يعني شكل الهرم راه سبق لي ودايره معكم هاد الطريس تاع الهرم بزاف ديال المرات. دابا البنات كونت 3 ديال الغرزات وهنا رجعت فيهم كما شفتوا. اهم مرحله هي هذه، كنضربوا بهذه الطريقه البنات، كنردوا الخيط الاتجاه اللي نتوما شفتوه. دابا انا غرد الحرير للجهه ديال يدي وغادي نخرج البرا هنا كما شفتوا هكا. ودابا الحرير راه خليته الاتجاه المعاكس، وغادي نضرب هنا باش نكون غرزة ماشي حبكة. نرد من جديد الخيط اللي عندي ونرجع نضرب المرة الثالثة هنا، نرد ثاني الخيط الاتجاه المعاكس وندير غرزة عادية. هذه هي المرحلة المهمة في هذا الطريس هذا. نزيد نقرب لكم مزيان هكا، ها هي حبكة. دابا غادي نديرو غرزة، يعني حبكة غادي نديرو الحرير للجهة ديال يدي انا، والغرزة كنردو الحرير الاتجاه المعاكس. صافي هذه هي الحبكة الخامسة والاخيرة، كندير فيهم 5 وكنرجع نضرب في هذاك السنينة التحتانية كاع اللي خليتها هي كما شفتوها كتبان لكم. ندير فيها الغرزة الاخيرة هكا، نحيد هاد الحرير اللي ديجا خدمت به، نقاد الضريس باش يجي منقاد، وكنرجع نكمل الخدمة ديالي. ندير واحد نبدا الضريس الاخر كذلك بحال هكا كما شفتوا. هو البنات كنحاولوا نخليو هاد السنين هادي بحال هكا نجروها غير باش منين نبغوا نديروا الغرزه فيها باش تبان، باش ما تجيناش ما واضحاش بحال هكا. دابا ملي غنديروا فيها البرا نلقاوها يعني واجده. دائما البنات جوج ديال البرمات اللي كنديروا ديال الحرير، جوج ديال الدورات على البرا صافي، ونرجع في هذيك الحبكه اللي خليت ونضرب في الثوب، ونرجع نكون من جديد جوج ديال الحبكات كما العاده هكا. كذلك زوج ديال الحبكات، وكذلك هنا زوج ديال الحبكات باش كتجي داك الضرس طالع نيشان منقاد. غندير حبكه هكا وغادي نرد الحرير اتجاه معاكس وغادي ندير غرزه. نرد الحرير الاتجاه اللي عندي انا وندير حبكه، ونرد الحرير الاتجاه الاخر وندير غرزه في ديك الحبكه اللي درت. هذه دابا هي الثالثه، وندير غرزه من جديد وندير حبكه، ندير غرزه. وهاد الحبكه الاخيره ما كنديروش فيها الغرزه، كندير غير حبكه فقط وكنجي وكنضرب هنا.
هاد البلاصة هادي. صافي دابا هذه هي الدريس الرابع، غادي نبدل اللون. صافي كندفنو هاد الخيط في هاد البلاصة هنايا في الثوب هكا. باش نبداو اللون، اللون الاخر اللي هو الديكرادي ديالو الخضر هو اللي اختاريت انا. المهم داكشي كيبقى على حسب الثوب وعلى حسب اللون. انا هذا هو اللون اللي جاني في مع هذا اللون هذا جاني مناسب، هو اللي درت في نفس الغرزة. نفس الغرزة اللي دفنا فيها الحرير الاخر هي اللي كنضربوا فيها هذا اللون ونكملوا الخدمة ديالنا في نفس الغرزة باش ما يجيش واحد العيب في الخدمة. صافي ونكمل الخدمة ديالي من جديد عادي. هانتوما البنات راه الصورة كتبين لكم. غنعاود معكم نفس المرحلة غير باش تزيدوا تفهموا اكثر. ركزوا غير في الصورة، راه غادي تبان لكم الخدمة كيفاش دايرة. واخا تكوني يلا بادية كتعلمي، راه كنظن هاد الطريقة هادي راها واضحة وباينة، والشرح راه مبسط، ويعني تقدر اي وحدة تفهمو اللي يلا عاد باغا تبدا تتعلم. راه غادي تبان راه الطريقة واضحة، وغادي يعني كنظن بان الصورة كتوضح الشرح اكثر. بحال هكا غير الخيط دائما ركزي عليه. مني نبغوا نديرو هاد الغرزة كيرجع الحرير كنردوه الاتجاه المعاكس، ومني كنبغوا نديرو الحبكة كنخليو الحرير للجهة ديال يدينا. صافي بنفس هاد الطريقة هادي. الطريقة راه بسيطة، وهاد الطريس هو بسيط ولكن كيطلع زوين، كيعطي واحد المنظر غزال بالنسبة للناس اللي مكيبغوش داك الضرس كبير بزاف، اولا شي خدمة خفيفة وفيها اللوينات. كيجي فيها هاد الطريس واعر وعاطي واحد المنظر زوين. صافي دابا هادي الحبكة الخامسة. اذا غادي نديرو الغرزة ديالنا في هاد الضربة الاخيرة هنا، وغادي نضربو في الثوب من جديد. غير باش نزيد نوضح لكم وخلاص. كنظن بان راه واضحه لكم الصوره. عاد نرجع معكم بعد ما كملت 3 ديال هاد السنينات اولا عاد الضريس. رجعت نقد معكم الرابعه والاخيره غير باش يبان لكم اللوين كيفاش جا. كنتمنى البنات هاد الضريس يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنسيونيش الدعم، شي لايك كذلك شي تعليق. يعني واش عجبكم هاد الطرياس ولا اي استفسار ولا اي حاجه مرحبا. كذلك اللي ما مشتركش في القناه كنتمنى يشترك كتشجيع وتفعيل الجرس بطبيعه الحال باش يوصلكم كل جديد. كنتعبوا في هاد الفيديوهات باش كنوجدوهم، يعني ما فيها باس الا تشجعونا باشتراك ولايك وشي تعليق زوين والبارطاج بطبيعه الحال. صافي البنات هذا هو الطريس الاخير اللي غادي ندير معكم، وغادي تشوفوا في الاخير كيفاش كيجيو هاد اللوينات. انا كيعجبوني الصراحه بحال هاد الطريس بحال هكا اللي كيكونوا صغار وفيهم اللوينات،
كيعجبوني كتر من هادوك الدرس اللي كيكونوا كبار، يعني كل واحد الذوق ديالو. صافي البنات، هذا هو الشكل ديالو كيجي في النهايه، كيجي بحال هكا. بصراحه كيجي واحد الطريس اللي غزال. كنتمنى يكون هاد الدرس نال الاعجاب ديالكم البنات، والى الدرس القادم ان شاء الله باذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الى الدرس القادم ان شاء الله.